الله الرحمن الرحيم. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. طلب إلي في هذه الجلسة نعم وعلى غير توقع ومن غير إعلام مسبق أن أدلي بما أسمي بإفادتي من جهة سميت في ظل الغزو البغيض بمحكمة الجنايات الكبرى، ولأن تمثيلية المقاضاة المفضوحة في عوراتها أو المسرحية الملهاة ما كانت لتكون مع صدام حسين ورفاقه إلا لأنه وأخوانه معه تولى بما قدر الله سبحانه لأكون قائدا لشعب العراق العظيم الوفي الأمين في الزمن الذي تعرفونه، وما زلت على العهد، وهي مسؤولية أخلاقية ومبدئية أمام العزيز الجبار، عدا عن أنها على هذه الصفة شرف وواجب تجاه الشعب، تجاه شعب العراق العظيم الوفي الأمين والوطن الغالي المفدى وأمتنا المجيدة الغراء، على المبادئ التي مارست المسؤولية بشرف وأمانة على أساسها، فكنت ابنهم البار وقائدهم وسيفهم ونبعهم الصافي حيث يردون ويكرمون، وكانوا درعي وسيفي في ظل راية العراق العظيم، راية الله أكبر، وكنا معا يدا في البناء والإعمار ومواجهة الأعداء والطامعين والمخربين. اسمع، هاي الخطبة شنو علاقتها بموضوع إفادتك؟ احنا طلبنا منك إفادة بقضية الدجيل. هي مطولة. اسمح، احنا طلبنا منك إفادة بخصوص قضية الدجيل ودورك باعتبار على رئيس السلطة آنذاك. هاي الخطبة السياسية، الخطبة الهجومية، كل علاقة ما لها بموضوع المحاكمة والدفاع. نعم، احنا طلبنا منك إفادة. كنت رئيس الدولة، هسه الآن أنت متهم أمام محكمة. من فضلك، كنت رئيس الدولة تمام. من فضلك أنت تقولها، وهذه على عهدتك وأمام ضميرك القانوني والأخلاقي والوطني. أما أنا فأحمل قسمي أمام الشعب إلى أن يقول الشعب لا، قد اخترنا شخص آخر غيرك، وأقول له على بركة الله. فإذا أنت أمام محكمة، مو أمام منبر سياسي. أنا أمام الشعب. أنا كقاضي متى أجاوبك على مسائلك السياسية القضايا السياسية، أنا أسألك بشكل قانوني. أنت أنطيت إفادة بالتاريخ 12/6/2005 أمام سادة قضاة التحقيق بخصوص دورك في قضية الدجيل. المطلوب منك قانونا وقضاء بيان هذا الدور. راح يجيك، راح أبيك. وأحرق بيوت الله من غير أن يرعوي. عليك الرجوع إلى موضوع الدعوة. عليك الرجوع إلى أيها العراقيون وألا أدلوا إفادتك. نشامة وماجدات في الفرات الأوسط وفي جنوب العراق وشمال، والأحبة في كل ريف ومدن العراق وقصباته وقراه، وفي بغداد الحبيبة عاصمة الإيمان والحضارة والمجد،
في مواقفكم وإيمانكم وصبركم، ولا يساوى معكم إلا المؤمنون والخيرون، فلا يصغر إبليس وأعوانه شأنكم فيحبوكم في أمتكم والعالم. اسمع يابا، هسه أنت متهم بقضية جنائية، أنت دافع عن نفسك، أنت هذا الدور انتهى، هذا الدور انتهى، اسمح لي كمل. هذا قدر دورك انتهى. هسه أنت متهم بقضية جنائية، جاوب ادخل في دورك في هالقضية. احنا ما نريد نوتر هالخطبة وهالسياسية، احنا محكمة جنائية، محكمة قضائية، ملنا دخل بمسائل السياسة وفلان شكل ولعنة على فلان. جاوب على الإفادة. هي لو مو السياسة ايش جابنا هنا وايش جابك انت هنا؟ سياسة، احنا مهما ادعينا فهذه هي، لكن يعني حتى ترتاح راح انا اقول الشيء اللي انت تتفضل به. هل كلمات، هل التعابير يعني من السياسة؟ ايش بيها؟ هل التعابير من السياسة؟ ايش بيها؟ انا ما لي دخل، خلي اتركها للسياسيين يحكمون على هالكلمات. لازم انت ادخل بموضوع الدعوة. السياسيين على وكلائك تنبيهك الدخول بموضوع الدعوة. السياسيين رأيتم؟ اي ادخل بموضوع الدعوة من فضلك. احنا انطيناك فرصة، ما يعني خلينا اكمل فرصة، ننطيك. خلينا اكمل ضمن فرصتي، واذا جنابك انزعجت اجعلها تهمة اخرى. القاضي ما ينزعج، بس القاضي يريد يدلك على خط الصحيح. طيب، اما الان فان المجرمون الذين جاءوا تحت ذريعة التفتيش نسخ دباباتهم الذين جاءوا بهم ليحكموا شعب العراق تحت شعار. اسمع، انت امام محكمة الديمقراطية، كل علاقة هاي موضوع بينك وبين الامريكان، موضوع خاص بينك وبين الامريكان. انت امام محكمة عراقية عن قضية عراقية، قضية جنائية متعلقة بقتل اناس ابرياء. جاوب على هالتهمة. عراقيين مو كامريكان. انت صراعك بينك وبين امريكا لا تدخلها بموضوع هذه المحكمة. يعني بيني وبين امريكا؟ اي طبعا، بين العراق مو ويا ابويا، بينك وبين امريكا. لا، أنا لي الشرف انه بيني وبين امريكا، بس انا يعني استكبر على نفسي ان اخذ دور شعبي في ان اقول انا وامريكا، لان شعبي وامريكا. ارجع الى الافادة. الموضوع هو موضوع قضية الدجيل، يعني هذه مو مجال خطبة، يعني احنا نعتبر من فضلك. نعم. خاطب رئيس المحكمة ورئيس المحكمة يخاطبني. انت مالك حق. انا جزء من المحكمة، انا جزء من المحكمة، وعلى المتهم على المتهم بانه يترك هذا. استاذ العفو، استاذ. نعم. دقيقة، ترى اللي يسوي هوسة اطبق قانون بحقه. لا مش اللي منكم يسوي يعني ضجر داخل قاعة، اطبق قانون بحقه. اطبق القانون بحقه. بالنسبة للسيد مدعي العام، نعم، المفروض انا اطلب من المحكمة بان المتهم يدخل في موضوع القضية ولا يتطرق الى امور خارج موضوع القضية. المفروض بالسيد مدعي العام ياخذ الاذن من المحكمة. نعم. بالنسبة لكم اللي يدخل بالفوضى راح اطبق قانون بحقه. اطبق قانون المحاماة وحيل مغفورا الى التحقيق. سمعتوا؟ هاي محكمة مو فوضى. لا محكمة. نعم محكمة. نعم، انا اقول لك محكمة. لو مو محكمة ما كنت ما تفضل تلك ساعة كلمة علينا عن والله لو الامريكان فلا تقدر لا انت ولا ابوك يجيبني الى مكان مثل هذا. احترم نفسك. احترم نفسك انت. انا محترم نفسي. انا قاضي. من يحترم شنو هذا الاسلوب منك؟ هذا اسلوب. انت امام قضية جنائية، انت متهم بقضية جنائية خطيرة، قتل اناس ابرياء. انت جاوب على هذه القضية. احنا اعطيناك فرصة تجاوب. البارحة فقط مو صراعك القديم بينك وبين امريكا. في بغداد
هذول مو أبرياء، مو عراقيين. الصراع تستخدم مشتكين. شنو دخل صراع بيننا وبين أمريكا بموضوع هذه المحكمة؟ احنا محكمة عراقية جنائية، ما لنا دخل بموضوعك السياسي. ماشي، أنا دا خاطب العراقي الذي له دخل، وجنابك جب نفسك عنها. أما الآن فإن المجرمون الذين جاءوا تحت ذريعة التفتيش عن أسلحة الدمار الشامل ووسعت القرارين كما